سمعوني مزيان، تقدروا تقولوا عليا حمق، تقدروا تقولوا عليا هبيل، تقدروا تقولوا عليا مسطي، تقدروا تقولوا عليا رئيس ديال شي دولة كذاب، تقدروا تقولوا عليا بزاف ديال الحوايج، ولكن هاودني منكم، عندكم تصحابوني دمدومه ودغيا تجيو تضحكوا عليا. لا، انا داك الكلام الزوين ديالكم، شتي هاد القناه، هادي قناة رائعه، هادي قناة يا سلام، هادي قناة روعه، هادي قناة مفيده، هذاك الشيء كامل ما كيشدش فيا. ايوا انا كنعلمكم هذاك الشيء كامل، كلامكم الحلو كنشدو كنديرو على جنب، ولكن في الجهة الاخرى نقول لكم شنو عندي في الجهة الاخرى. والله تنوريكم اش عندي في الجهة. هات ها هانا اخا، ما تخافش ما تخافش، هبقى سمعوني مزيان. والله اللي مشى تدخل لهاد القناة وما نخارطش، انتم راكم معروفين، راكم باينين والله.